السلام عليكم، نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحة جيدة وأموركم على خير وبخير. أجي نحضروا واحد السلطة للفطور، نبداو بها فطورنا تتجي خطيرة وبنينة. غادي ناخذ واحد الكمية ديال الفريز، المهم دائما الكمية على حسب أفراد العائلة ديالكم. أنا هنا خديت واحد 8 د الحبات تقريبا. غادي نحيدو لهم داك الوريقات ديالهم، غادي نقطعهم مربعات من بعد ما غسلناهم بطبيعة الحال مزيان. غادي نقطعوهم مربعات بهذا الشكل هذا كما كتلاحظوا. بطبيعه الحال البنات نتمنى انكم تجربوها وتردوا عليا في لي كومونتير، وما تنساونيش من لي كومونتير ديالكم الزوينه والقليبات. واللي كيزور القناه ديالي اول مره ما ينساش واحد ابوني وكذلك تفعيل الجرس باش يوصلوا دائما الجديد، وكذلك البنات لي بارطاج مع الاهل والاحباب. غادي فوق كذلك واحد جوج بنانات حتى هما غادي نقطعوهم مربعات صغار. هاد السلطة البنات راها غنية بالألياف وصحية 100%، تبداو بها فطوركم يعني. ويمكن لكم دائما تنوعوا يعني اللي متوفر عندكم في الدار، ماشي بالضرورة أنه تاخدوا هاد المقادير هادو بالضبط. من بعد غادي نضيفوا واحد الخيارة بعد ما قشرناها وغسلناها بطبيعة الحال، غادي نقطعوها على هاد الشكل هذا كما كتلاحظوا. يعني كما قلت لكم ما تقيدوش بالوصفة 100%، يعني اللي متوفر عندكم يا لافوكا، اناناس، ايجاز، مكسرات، اللي عندكم ضيفوه لهاد السلطة تتجي خطيرة البنات. المهم دائما حنا خصنا نحضروا شي حاجة اللي متوفر عندنا، ماشي نتكلفوا باش نوفروا شي حاجة. من بعد انا هنا ضفت شوية ديال الخس، مع الخس والليمون والفريز راه تيعطي واحد النكهة خطيرة، والخيار تيجي واحد لوكو تقريبا متقارب يعني ماشي متباعد. هنا غادي نضيف واحد الكاس ديال عصير البرتقال، ومن بعد غادي نحلي باش ما بغيت يمكن لان تخليوها غير هكاك. تحليو بشويه ديال السكر، تخليوها غير هكاك صحيه 100%. انا هنا حليت بشويه ديال العسل، وغادي نخلطوا هاد المكونات ولا سلطه ديالنا غتكون واجده. نقدموها في الفطور ديالنا، ولا يمكن لانها حتى تسحروا بها، راها غنيه بالالياف وصحيه 100%. ونتمنى انها تعجبكم. وبطبيعه الحال البنات ما تنساونيش من لايك وابوني وتفعيل الجرس باش يوصلكم دائما الجديد، وكذلك من التعاليق ديالكم زوينه ولي كومونتير ولي بارطاج البنات. الى اللقاء، الى وصفه مقبله.